صاحبتي هو الكاطو قدامك وسميه كيما تبغي، من ابن الوصفات هذا هو. وقبل ما ندخلوا نشوفوا الوصفة صاحبتي ديري لي abonner في الصفحة، j'aime في هذا الفيديو و commentaire شباب كيما نتيا، وروحي نشوفوا الوصفة في رحبه. في قصعه درت 125 غرام تاع زبدة، ودرت 3 مغارف كبار تاع زيت، صفار بيضة، قرصة تاع الملح، ودرت جوج مغارف bombés تاع كاوكاو محمص ومطحون، ومغرف كبيرة تاع sucre glace. خلطتهم طلعتهم بال batteur، وزدت لهم مغرف كبيرة من عجينه الطلي تاع بيمو، رشه تاع الملح، والمغرف تاع المايزينا نديروها هنا ما نديروهاش في القصعه، ونطلعوا غاية. نلمو بالفارينه نتحصلوا على عجين. وزن العجين هنا 50 غرام parce que ال moule تاعي فيه 6، ولا كان ال moule تاعكم 8 ديروا وزن العجين 35 غرام. انا بهذا الميزان خرج لي 12 حبه. ال moule نكونوا دراشينه شوية بالكاوكاو، نقضبوا une boule ديك تاع 50 غرام نديروها في الكاوكاو ونعاودو نحطوها في ال moule ونديروه يطيب على درجه حرارة ناقصه واحد 180 هكا. كي يخرج نرشوا له sucre glace ونديروا les rosaces بهذه العجينة تاع بيمو بنينه. وها هو الشكل النهائي تاعه، سموه صابلي، سموه غريبيه، كيما تبغوا سموه، بنين بزاف ويذوب في الفم كاع شكاين. غادي نقسم معاكم حبه وشوفوها بعينيكم نتوما حكموا هنايا. بنين بنين بزاف، الخدم يهود وحده، تاكلي الحبة وتشديها من تحت tellement يتفتت. شوفي لي هنا تفتت كي داير. قلت لكم سموه كيما تبغوا كيما تبغوا، ومع السلامة صحاباتي.